السلام عليكم. طبعا بعد عودتي إلى العراق، العودة الميمونة إن شاء الله تعالى، سكنت بهذا البيت كمؤقت إيجار شهري. شقد حلو هذا البيت ما شاء الله. شوف هاي النخلتين بهاي النخلة اليوم لقحناها، وشوف شلون ما شاء الله كمعتق حلو، يعني فد شي حلو جدا حلو. هسه هذه تلاحظون، وهذا البيت ما شاء الله بيت صغير لكن حلو جدا حلو. أنا ارتاحيت نفسيا. هذني زراعتي جبتهن وياي من اسطنبول. هاي النخلة الأولى وهذه النخلة الثانية، للأسف ما معتنين بيها الجماعة اللي ساكنين بهذا البيت. إن شاء الله تعالى يكون رجوع للعراق رجوع خير وبركة إن شاء الله تعالى.